قلبك. ابو جيجي، تفضل تفضل ابو جيجي، الباب مفتوح. اهلين اهلين بشهاب. كيف حالك؟ والله زي القمر، عندك يومين ما فت على الحارة. والله ماني متفاضي، ما تاخذ علي، ماني متفاضي، هيك تشوف قاعد نعول. عول عرس مين؟ عرس بنت اختي. يوه محمسية؟ والله محمسية. عم جيب لك شاي، تشرب شاي؟ نشرب شاي. بتعرف تعول؟ اعرف عول، امي علمتني اعول. بتعرف محمسية؟ محمسية، انا اعرف اكيد محمسية. هي محمسية، جيت بدها كسكسية؟ ليه محمسية؟ عم جيب لك الشاي وهاني جاي. هذا عليك، ما تبطى يا ابو ايهاب. لا ما ببطى. حضر الشاي يا ابو جيجي. هات الشاي، هات الشاي يا شو عملت الرجال؟ هاي عملت محمسية. هذه محمسية؟ هذه لك شو سويت؟ هذه هي المحمسية. هذه محمسية؟ كسكسية، هذه كسكسية. أمي علمتني هيك. أمك علمتك هيك؟ أمي علمتني أمي علمتك هيك محمسية؟ هذه محمسية. هيك محمسية؟ إيه أمي علمتني هيك. هاي محمسية بلا أنت وأمك، اخرج. هذه محمسية. أمي شو فيك يا ابو؟ هذه محمسية. أمي علمتني هيك. تعال الناس فرح الناس، هرتني فرح الناس. أمي علمتني هيك. أمك علمت. عبد يعني عود. وين الشاي؟ حطوا على الغاز هاني جايبه. كيف بده يساعد فرح الناس؟ حكيت محمسية، أمي علمتني هيك. قوم قوم يا حبيبي قوم. لك هيك أمي علمتني. عن وجهي، اغرب. هيك محمسية. أمي علمتني هيك محمسية. هيك.